تمشتي غسان زوفين ملال فرح غسعي غشحال حلاوة الدنيا فالعمر هاد تمشتي غصدغي الصوت عيدي السوال هاد توالي غالموخي واسيه الدار هاد تمني المحبة صغورة دوغال هاد تمني المحبة صغورة دوغال هاد تغني حسكني روح الحال هاد تغني حسكني فوت الحال وحدي وحدي ترحايم وحدي وحدي تزلايم وحدي وحدي تجايب وردي الصوحاش وحدي وحدي ترحايم وحدي وحدي تزلايم وحدي وحدي تجايب الزهر يولاش الزول في اللون يتما الزول مقران مرحبا سيون. Aujourd'hui c'est vendredi, hein, nous sommes le vendredi bien sûr 27 août 2021. Hein. Bonne matinée à toutes et à tous. On va juste voir il est quelle heure. Il est déjà 11h10 minutes, hein, donc le 27 août 2021. الساعة 27 août 2021. Hein. نقول لكم بون ماتيني ا توت اي ا توس. كما تعرفوا اليوم الجمعه الناس راهي تسجي في روحها باش تروح تصلي الجمعه، هذا باش نقول لهم كل صحه ان شاء الله، صحه الجمعه النون. دونك بون بريير، ادعيو لنا ان شاء الله وادعيو الناس كل في العالم كامل، ادعيو لهم بالخير ان شاء الله، مسلمين ولا مسيحيين ولا يهود ولا واش كاين، ديما هاد الناس هادو يبقاو خيالنا، حنا مسلمين ندعيو لهم بالخير وهما ثاني كيف كيف نورمالمون يدعيو لنا بالخير. علاش؟ باسكو رانا كل دي زاتر هيومان. الوغ ما نساوش باش نقولوا لخواتنا المغاربه اليوم فوندردي هما خدامين، نقول لهم يومكم سعيد ان شاء الله، كما اخواننا التوانسه وكما خوينا الليبيين وخوينا السودانيين وكل خوينا اللي اليوم الجمعة راهم خدامين. احنا اليوم في الجزائر عطلة، وعلى بالكم احنا نتبعوا سومي ويكاند، ماناش كي الناس الا غالب يجي نهار ونوليو حتى حنايا كي الناس الا غالب. سي كوم سا. Je n'oublie pas tout d'abord de partager avec vous mon café, hein, c'est mon premier café de la journée. نقول لكم صحة والقهوة النون. باش تعرفوني انا نشتي قهوجي كما يقولوا لي، نشتي بزاف القهوة، والناس يعيطوا اخرين يكتبوا لي يقولوا لي يا سكرجي. وانا جامي سكرت على بالك. الور الناس نورمالمون يقولوا لي قهواجي باسكو نشتي القهوه، وديما نعرضكم ونقول لكم مرحبا بكم، اللي حاب يجي يشرب قهوه معايا مرحبا بكم في كل وقت. Vous étiez en train d'entendre une magnifique chanson d'amour, ça s'appelle Le Fraq. C'est une vidéo qui a été publiée au mois de mai 2019. Très bonne chanson, très belle chanson, très belle chanson d'amour kabyle. Vraiment félicitations pour les gens qui ont fait cette vidéo. Elle est très belle. Je ne peux pas aller plus loin dans cette chanson, comme vous le savez, sinon la vidéo sera bloquée. C'est normal, il y a le droit d'auteur. ما نقدروش نتعداو على القانون. انا ديما واني نمشي مع القانون. اللي يحبوا الناس تحب تسمعها على كل حال يروحوا sur يوتيوب ويبقاو يشوفوا يديروا كليب الفراخ، فيديو دو 2019 تريست شونسون. الوغ كانوا ناس بعثوا لي الصباح هذا، وعلى هذا راني جيت باش نقول لكم صباح الخير. بعثوا لي وقالوا لي يا ولدي كانوا ناس مازالوا يفتنوا ومازالوا ناس يفتنوا ضد القبائل خويانا، اي بورتون ردوا عليهم الشاويه وردوا عليهم كما قال واحد بليزيور الناس، وقال لهم يا ولدي راهو كي تقولوا القبائل لازم تحسبونا حتى حنا معاهم باش نتفاهموا مليح. كي تجبدوا الكلام تاع القبائل لازمكم تحسبونا حنا الشاويه ثاني رانا قبائل، باش يكونوا في علمكم
اي فيس فيرسا، حتى القبائل راهم شاويه باش نتفاهموا. وكل الامازيغ اللي تكلموا عليه سواء يكون شاوي ولا قبايلي ولا تركي ولا موزابيت ولا شلوح ولا شينوي ولا هادو كاملين، راهو كي تذكروا قبايلي لازم تفكروا هاد الناس كاملين. قالوا لي باللي كان واحد السيد ثاني دوك نعطيك لا فيديو نتاعو، ربي يهديه على كل حال، وشفت انا ناس قاعدين يقابضوا فيه سور بلاص، واقيلا من وهران ولا من بالعباس ولا جو سي با، بعثوا لي قالوا لي يا ولدي لازم تشوفوا الشرطه دير له حد السيد هذا. انايا كما قال واحد راح نتكلم عليه دركا، ومن بعد ان شاء الله نهز لا فيديو نتاعو هذه ونبعثها لا دي جي اس ان باش يفتحوا تحقيق كيما فتحوا تحقيق على هذاك الطفل هذاك مسكين تاع النابه، الرومبو تاع النابه هذاك اللي جا حتى هو يشمت ويحرق في الاعلام تاع الامازيغ. هاد الناس هادو واش راح نقول لكم كيما نتاع النابه اليوم مسكين راهو في الحبس، راهو في السجن، وحنايا ان شاء الله نتمناو يطلقوا سراح ان شاء الله، خاطراش ما نحبوش تضر حتى الواحد مالغري كو راهو غلط، بصح الا غالب المسامح كريم كما يقول الانسان. هذا لا فيديو اللي بعثوها لي جماعه هذو الصباح هذا، سيد حتى هو بالعباس يتكلم واحد الكلام هكذا يعني خاطي الطريق ويحرض في العنف، وحنا لو كان يطلقنا تبون نديرو، وحنا والله يا خويا والله يا وليدي والله انا نقول لك انا ما على باليش حتى قدا في عمرك والله ما دير والو، والله العظيم انا كنت تمنيت راك رحت حففت اللحيه نتاعك هذيك وراك رحت نعلت الشيطان وتروح تخدم على روحك، انت مدير بيزيريا والله ما على باليش مدير، روح تخدم على روحك. ولو كان لقيت انا راك ماشي في البيزيريا راك تقرا على روحك راك في اليونيفرسيتي، باش ان شاء الله تجيب حاجه لمواليك وتجيب حاجه للعائله نتاعك وتجيب حاجه للناس اللي يعرفوك وتجيب لنا حاجه للبلاد. ما تجيش دير فيديو وتبقى تسب وتقول احنا يطلقونا يكون يطلقنا تبون وكان يطلقنا تبون، والله ما دير والو يا اخي، والله يا خويا العزيز تحس في روحك انت راك عنتر بن شداد، ولا تحس في روحك ما نعرفوش هو انت ركول ولا ماسيست ولا منا، والله ما تنجمش ديرك هتلر وما ادراك وإلا فيني بار سو سويسيدي. اوكي دونك انت رحم والديك انت يطلقوك على من يطلقوك انت، على من يطلقوك برك فهمنا برك على من يطلقوك، على القبائل اللي تحسب القبائل هذوم طايشين ولا يعني فهمتكم يا ناس. القبائل راهم هما الامازيغ باش يكونوا في علمكم، لازم باش الانسان يقيس القبائل يروح الساعه يعقب الشاويه الساعه قبل هما منا ومن بعد يروح يقيس الناس الكل باش يلقاك ساعه القبائل وحدهم. واش بيكم هالهضره هذه نتاعكم هذا نتاع تلقونا يطلقنا تبون ويطلقنا تبون، انت مريض وقيله يا اخي ولا الجيش، والجيش وشكون فيه؟ الجيش فيه جماعه من تل ابيب ولا يوم كل قبائل وكل شاويه وكل من ابزاب وكل واش بيك هذا يا اخينا واش بيك؟ ربي يهديك، انت تجي تستغل الفرصه على هذا الطفل اللي مات ربي يرحمه، هذا جمال هذا اللي قتلوه الله يرحمه. اي بورتون قلنا لكم باللي يا ولدي حنا رانا ضد العنف، حنا رانا ما فيها لا عربي لا تونسي لا قاوري لا يهودي لا واش يكون. بالمناسبه ما ننساش باسكو قالوا لي باللي كان واحد مسكين يهودي مسكين يخدم في المغرب قتلوه مسكين ريستوراتور، يعني انا اليوم نبعث واش يقولوا مي كوندوليونس على فامي تاع هذا السيد هذا اليهودي مسكين اللي قتلوه ايادي الجرم في المغرب، وعلى بالي باللي خوتنا المغاربه راهم يغسلوا يديهم من هذا العمل هذا البشع، خاطراش يا جماعه واحد ما يقبل باش يجي واحد يمد يده ويقتل واحد باسم المغاربه ولا باسم الدين ولا باسم الشاويه. حنا اللي يقتل راهو مجرم باش نتفاهموا مليح. شوفوا لو كان يكون واش يكون الانسان اللي يدير جريمه يتحاسب عليها هو، حنا خاطين حنا نتبراو من اي واحد. لو كان يجي واحد من لافامي تاعي بعد، لو كان يجي واحد من لافامي تاعي بعد ويقتل انا نتبرى منه ولازم هو اللي يتحاسب، وحنا خاطين كما قلت لنا. هذا سي جمال ربي يرحمه مسكين توفى قتلوه ناس ايادي الاجرام كيما قتلوا بزاف تاع الناس، حرقوهم وقتلوهم وداروا، لا هذو تحسبوا على من هذو؟ ما لو كان غدوه صباح واحد عربي يقتل واحد كيما قال واحد، اما العرب الكل نجبدوهم في كل في فرد شاشيه ولا واش بيكم هذا؟ او في العائله تلقى حتى الاولاد 4 اولاد خيان ما مش كيف واحد يقتل ما مش هما اللي قالوا له روح اقتل، لا هما معاه، هما اللي جاوا قتلوا معاه.
تجي تتكلم وتقول هذا دوار كامل جا قتل. ما كانش دوار كامل، ما كانش منها. الناس اللي قتلوا ما يتعداوش، يتحسبوا على الاصابع. الباقي هذوك اللي كانوا يصوروا منا الناس متهورين وراهم يخلصوا، راهم في العداله. من قبيل عمرو ما قالوا له روح اقتل يا محمد. عيب عليك انت تجي في لا فيديو وتبدا تطيح وتبدا تسبهم، ثم بعد يرجعوا لك صحابك وما همش معاك وعندهم الحق، ونحييهم. انا منا نحييهم. مي انت لازمك تتادب، لازم من الناس نقول لهم فو بورتي بلانت كونتر السيد هذا اللي يعرف اسمه يبعث لنا اسمه. ديجا لا فيديو دوك نبعثها تو تويت لا دي جي اس ان باش يحلوا تحقيق على هذا السيد هذا اللي راهو كما يقول الانسان. ما على باليش انايا قاعد ما لقى ما يدير، وجا داير فيديو حس في روحه مسكين رومبو ولا كيما ما كان والو. يا خويا راك والله العظيم انا كون لقيت كيما قلت لك راك تخدم على روحك. هذه الهضره هذه من عندك ما تنجم دير والو انت. يعني راك كيما قال واحد انسان كيما الناس الكل. واش تلقاك تبون فيها انت سايبه ولا واش بيك هذا؟ واش يتلقاو يتبون والناس راح تروح لهم يعني باش تضربهم انت تلقاهم مكتفين الايدي ولا واش تلقاهم انت؟ يعني واش يقول لك خاطرك انت؟ واش يقول لك خاطرك؟ من لا غالب انا هذه الكل نحطها على اسمحوا لي. وي نعم. معليش من بعد شويه. اسمحوا لي. الوغ الانسان لازم يكون عاقل، لازم يكون عاقل. يقول بي الطفل ما عجبنيش، بي الطفل قاعد ما عجبو. واش تحب يدير بي الطفل الزوالي مسكين؟ واش حبيتو يدير؟ واش حبيتو يدير؟ يهز السيف ويروح يجاهد يقتل الناس؟ واش راح يدير؟ الناس اللي داروا الجريمه هذه راهم يسلكوا، راهم عند في العداله، وذوك يحكموا عليهم كما قال واحد، كما واش يقول القانون. وماهوش هذا هو جمال الاخر، وماهوش هو الاول مسكين وماهوش هو الاخر. وعلى بالكم باللي راهو هاد الناس اللي يدير في الجرائم هذو ناس مهابيل، ناس مراض، لازم يداويوهم. نون سيرمون الحبس، باسكو الحبس ما عنده ما يدير. خاطر كيف تصور انت، انا نقول لك انت اذا تبع فيها تصور انت يا حادثه صارت في عند الشاويه، في وين نسكن انا بعد، في خنشله، وين واحد يجي يتعدى على امه وعلى اختو بالكلام الفاحش في وسط الزقاق. خاطر قال لهم ما تخرجوش من الدار وهما خرجوا. يجي هذا عنتر بن شداد هذا نتاع خنشله هذا، ويبدا يسب في امه ويسب في اختو. كانوا ناس صحابه ثم قالوا له يا ولدي انا على الشيطان، انا على الشيطان. ما عجبوش الحال، خلى امه وخلى اختو وراح تحاكم مع هذوك الزوج اللي قالوا له يا ولدي انا على الشيطان، ما تسبش امك وما تسبش اختك. امه مسكينه واختو كي شافوا بلي يتحاكم مع الناس هما هربوا، راحوا استغلوا الفرصه راحوا. السيد بدا يتساب مع هذوك الزوج هذوك، ومن بعد واش يدير؟ يروح يجيب السياره ويجي داخل في هذوك الزوج هذوك، يطيحهم ويحكم بواحد يجبد الموس يذبحوا كي الكبش، ويزيد يقتل الثاني. هذا كل على واش؟ باسكو قالوا له انا على الشيطان ما تطيحش الكلام امك وما تطيحش. اسكو تدخل لك في عقليتك انت بلي السيد هذا اللي دار الشيء هذا راهو عنده عقل وراهو انسان وراهو كذا وراهو اسكو تدخل لك في عقلك انت هذا الشيء هذا؟ شفت كيفاه الكريم كيفاه يداروا؟ اسكو السيد هذا يتحسب على الخناشله كاملين، ولا يتحسب على الشاويه كاملين، ولا يتحسب على كيف اسمه على الامازيغ كاملين، ولا يتحسب على العرب اذا راهو عربي ولا ليسونسيال هو يسكن في خنشله؟ مي هذه سيتياسيون لا بيتيز هيومان. لو كان جا عاقل تو دابور ما يسبش مو وما يسبش اختو كما قال واحد، لا في الدار لا في بلاصه اخرى، سورتو مو سورتو الام. دونك السيد هذا ما يكونش في غرضه الوقت هذاك، ولا يكون شارب، ولا يكون كاش ما كان نعبيه، ولا من هنايا يروح يقتل يدير دو فيكتيم، دو مور، دو جون صحابو ذبحهم كي الكباش. ناس كيما هذو، لا غالب ناس كيما هذو مراض. ماهيش خنشله كامله اللي راه نقولوا اليوم كل خناشله كامل دي كريمينال. واش بيكم هذا؟ ما وين صرا كريم، اذا صرات كريم في غردايه، الغردايه كاملين سيدي كريمينال.
علاه فو فات كوم سا، علاه فو جينيراليزي كيما هكا. وتزيد حتى لو كان دير اون فيديو فو دينونسي الكريم كيما كنت نهضر قبيل على هذا مسكين اليهودي اللي كان اللي قتلوه في المغرب. وانا على بالي باللي خوينا المغاربه راهم كلهم كانوا ناس حتى ثم يبكيو كي شافوا هذاك اليهودي مسكين طايح مضروب موس وقتلوا واحد السيد هذا ما على بالناش بيه. انا بور موا ستا مالاد. انا ان شاء الله قتلوا على عنصري ولا ان شاء الله واش يكون، انا بور موا ستا مالاد، انسان مريض. هذه هي واش تخرج ليكول تاعنا، هذه هي واش تخرج ليكول تاع المغرب، هذه هي واش تخرج ليكول تاع الجزائر، هذه هي واش تخرج ليكول تاع تونس. يخرجونا سوا دي كريمينال ولا سوا دي تيروريست. هاكم تشوفوا كيفاش انسان. حتى هذا الطفل هذا اللي نعت لكم واش راهو يهضر، انا والله غير بريميرمون نلوم الوالدين تاعو اللي بوتيتر ما رباوهش مليح. ما نعرفش على والديه، ما على باليش علاش الطفل حتى نوصل لهذه الدرجه هذه، ضرب لها لحيه ما نعرف واش هو والاسلام وما نعرف واش. اخر واحد يهضر على الاسلام هو انت يا اخي العزيز، اخر واحد يتكلم على الدين تاع ربي سبحانه عز وجل هو انت زعما تعرف الدين وتعرف ما نعرف واش، وتجي تحرض على لا فيولونس وتحرض. ربي قال لك كيما هكا، ربي قال لك في الدين اذا روح مام سيد راهم قتلوه كيما جمال هذا، قتلوه ناس مجرمين، ونعاودوها ونقولوها باللي الناس هذو كيكونوا شاويه ولا يكونوا قبائل ولا يكونوا من ابزاب ولا يكونوا عرب، بور موا سون دي كريمينال، سون دي كريمينال فيكتيم اوسي. حتى هما راهم سون فيكتيم بريميرمون من سوء التربيه، فيكتيم من لا سوسيتي، فيكتيم اوسي من ليكول اللي ما خرجت والو. خرجت لنا ناس دي ديلانكون، خرجت لنا دي كريمينال، خرجت لنا ناس كيما قال واحد دي تيروريست. هذه هي ليكول نتاع كيما قال واحد لي بيي ا ماجوريتي مسلمان. الناس تخرج في لي كادر، تخرج في لي كادر دو لا ناسيون، لي كادر دو ليتا. في ناس كيما قال واحد الناس عندهم دي ديبلوم باش يروحوا يخدموا على رواحهم ويروحوا منا. حنا لا، حنا نقريو الانسان كيفاش يقتل، كيفاش يذبح، كيفاش كيما قالت لي واحد الطفله اللي بعثت لي قالت لي حنايا صغار ما نعرفوش وهما جاو ينعتوا لنا كيفاش يغسلوا في الميت وما نعرفوش. ربي يساعدنا، الله يساعدنا ان شاء الله. قلت لكم ما ننساش باش هاد العائله تاع هذا السيد هذا المسكين اليهودي اللي قتلوه في المغرب، نبعث لهم كيف اسمه التعازيه الخالصه، لي كوندوليونس لي بلو اتريستي à ce jeune ou là ce monsieur هذا le juif هذا qui a été tué au Maroc. أنا على بالي les Marocains ne sont pas avec ce terroriste là ou ce criminel qui a tué ce pauvre هذا اللي كان يخدم على روحه مول الريستورون، يخدم على روحه يجي واحد ويقتلوا. باش تشوفوا كيفاش يا ناس، باش تشوفوا كيفاش التهور واش يدير، التهور واش يدير. مهما واش كاين هذا السيد هذا واش دار هذا اليهودي هذا، انا ما على باليش، على بالي بلي ما دار والو. مي مهما واش كاين عداله، كاينه عداله. هذا خونا بولحيه هذا اللي قاعد يدير كيما هكا. اذا شفت انت باللي العداله ما دارتش زيد روح للعداله. قال اخويا وكاين واحد هو شارك في الجريمه هذه وراكم ما عيطولوش، ولا هذا اللي نزل من الفورغون، ولا روح للعداله. ها قدامك الشرطه يستقبلوك، ولا روح للدرك الوطني اللي نحييهم ونحيي كامل المؤسسه الامنيه، روح لهم يستقبلوك ويدخلوك وينعتوا. وقال اخويا راكم تشوفوا هذا وهذا ويعطوك دي زيكسبليكاسيون. مي تجي دير فيديو وتبدا فوز انسيتي على لا هان اي فوز انسيتي على لا فيولونس. انا الناس بعثوا لي وقالوا لي لو كان الشرطه ما يديرولوش حل حنا نديروا له حل. انا نقول لكم تعقلوا يا ناس، تعقلوا. يفالي با سيدي لا بروفوكاسيون. هاد الناس هادو راهم يهضروا ما يديروا والو. هاد السيد هذا لو كان يكون قدام اي واحد راهو على بالي ديجا محكموه، ثم بعد غسلوه قدام الناس اللي معاه، ثم بعد عطاو له درس. كانوا معاه ثم هذا من العباس ولا من وهر ولا ما على باليش منين، ولا من تلمسان ولا ما على باليش. هو ما على بالوش في روحه مسكين باللي راهو قاعد هو بعد يخرط. هو بهال لا فيديو اللي دارها هذه راهو قاعد يخرط، خاطرش ما لقى ما يدير. حنا يطلقنا تبون، ها وطلق تبون. انا من ضمن نقول لك طلق تبون، روح دير واش ديرتش، واش راح دير، واش راح تنجم دير. هم كانوا معاك ثم ناس قالوا لك غلط، واش راح دير؟ تنجم لهم الناس هذو حتى في الحديث بعدك ما نجمت لهمش، سكتوك. دونك لازم الناس كيما هذو ما تعندوهمش. انا الناس اللي بعثوا لي لا فيديو متهنيين، لا فيديو راح نبعثها دوك نشوفوها دركا، راح نبعثها لا دي جي اس ان باش يلزموا يأدبوه هذا السيد هذا يعيطوا له. وين تشوفوا وين كاين ديباسمون يا ناس، ما نو فيت با جوستيس فو ميم.
ne faites pas justice vous-même. راهم كاينه دوله، كاين قانون، كاينه عداله. الناس اللي تقول ما كاينش العداله انا مانيش معاهم، الناس اللي يقولوا ما كاينش قانون انا مانيش معاهم. يا ناس القانون كاين والعداله كاينه، مي سامبلومون بوتيتر في بعض الاجهزه كامله، كسوا في العداله ولا كسوا في الشرطه ولا كسوا فين. علاه حنا الصحفيين كل رانا دي واش يقولوا دي زونج ولا ما كاينش منها. فينا صحفيين اللي يخدموا خدمتهم قد وفينا صحفيين اللي ما يخدموش خدمتهم قد وفينا اخرين انتهازيين، وقرينا فينا حتى دي صحفيين دي تيروريست. وش هو الكمال لله، الكمال لله. دونك يا ناس ما تديروش، ما تكونوش يعني كما قال واحد هو تو سويت تروحوا لا بروفوكاسيون ولا تروحوا قال السنه تشوفوا دوك نحكموا حنايا نديروا. لا يا خويا، حنا ما نحكموا حتى واحد وما نضربوا حتى واحد ومن اون نسيت با لا فيولونس. اذا كاينه مشكله كاينه الشرطه، روح اخويا للكوميساريا قال ولدي فوالا شي فوني بورتي بلانت كونتر سو مسيو، هاي لا فيديو ها واش راه يقول واش يقول. مي باش نروحوا حنايا كما تقولوا حنايا اذا ما في الشرطه ما درتوش حد حنا نديروا له حد، هذه انا مانيش معاكم. سمحوا لي الناس اللي بعثوا لي نحييهم على كل حال. مي كونتيني ا دينونسي. تشوفوا شاوي قال اقتل ولا قال دير، ابعثوا انا ماما شاوي انا والله نبعثها لا دي جي اس. شوفوا واش يقولوا قبايلي الى انسيتي لا فيولونس، ابعثوا لي انا نبعثوها للناس كسوا لا جوندارموري ولا لا دي جي اس باش يفتحوا تحقيق. باسكو حنا ما نحبوش النميمه، ما نحبوش لاين، ما نحبوش حنايا لا فيولونس. حنايا نحبوا الناس تعيش ترونكيل. كاين قانون، الانسان اللي يحب يدير مشاكل كاين قانون، كاين دوله هي تولى. مي حنا ما نقدروش حنايا كل مالا راح نبداو دي كوبوي مالا كيعلكا مالا كل نلبسوا السلاح ونجيو خارجين لبعضنا. هذه ما تصلحش يا ناس. ما تسمعوش واحد كيما هذا مسكين. انا بور موا هذا الطفل هذا كيما قلت لكم، هذا السيد هذا راه حتى هو كاين ذراري، نقولها بالكلمه هذه، ذراري كيما تاع النبا هذاك سي لا ميم شوز. مسكين ذراري مسكين، هذا هو واش يقولوا مخه مسكين. هو يحسب هذو قبائل راهم قاعدين في تيزي وزو يثور هو وجماعه يطاكيهم وكذا ومنا. يا ودي هذه راهي هذا الريح، هذه راهي هذا الريح. راك مثلا يكون حتى قبائلي يذنب هذاك والله ما تنجم تهضر معاه. خاطر انت واش هو انت وزاد كي انت علاه انت اكثر من الدوله، انت اكثر من الشرطه، انت اكثر من الدرك الوطني، انت اكثر من الناس باش يجيو الانسان يحاسبوه ما يحاسبوه. تجي انت يطلقك تبون. شكون انت باش يطلقك تبون؟ تبون يطلقك روح تخدم على روحك. تبون يطلقك روح تقرا على روحك. فهمت؟ تجيب حاجه للبلاد، تجيب حاجه لعائلتك، تجيب حاجه لولادك اذا عندك ولاد، تجيب حاجه لامك، تجيب حاجه واش يقولوا الشيبانيه تاعك الشيباني. مي باش تجي نتايا تلقونا وما نعرفوا شي هو وتهضر هضره كيما هذه. انا نقول لك الحق، هذه سي لي ريسبونسابيلتي، هذه سي لي ريسبونسابيلتي. ودوك نعطيكم لا فيديو ونعاودوا نرجعوا تو سويت. تبعوا معايا. توش 10 ولا 20 باش ما يمثلوكمش. نتوما اصلا في ذاك الدور 400 صدق كنتو 400 كاع. داك الدور كنتو كاع تحاسبوا نورمالمون كاع. هذاك الدور بروحه ديجا نبدلوه نجيبوا ناس واحد اخرين، ناس ملاح وكاع عاقلين. فاهمني؟ راه من جهه الحدود منا غادي نجي نقدموهم شويه عندكم يقعدوا معاكم وكاع صاي. خاطر نتوما ما بقاتش كاينه من مور هاد الهضره ولا تاع قبايل ومنا وخوتنا. ما كانش هذه منها صاحبي كاع. انا مازلت في هضرتي. انا من هو قبائلي ماشي خويا ابار واحد مسلم. خاطر نتوما الاسلام فيكم قليل. نتوما 8 ملايين بنادم هاكا، 8 ملايين فيكم مليون مسلم. كان زعما كيما قال لك ما عندك صح خويا، ما كانش سماح. نيشان نتوما اصلا تقولوا ما كانش سماح. نتوما كي كذبتوا سمحتوا له، خليتوه يهضر، حققتوا معاه. مع من تروح؟ معاهم. العالم العربي والاسلامي شافه، الكافر والمسلم شافه. شفتونا كل عام راكم تبادلوا، ذبحتوا لنا امام في جامع، درتوا لنا موسيقى في الجامع ما يمثلوكمش. قتلتوا جوار براني مسكين، كان بيتار عندكم جوار هذاك قتلتوه. ما عليناش، مازال ما عرفوا شكون اللي قتله. صافي نتوما توجور ما تحاسبوش. لا هاد الخطره تحاسب، هاد الخطره تاك غادي نديروا. دير في حسابك بلي غادي الدوله تحاسبكم. ما حاسبتكمش دوله غادي نحاسبوكم حنا شعب. نحاسبوكم حنا شعب. ديجا حنا اصلا بلي ما نسحقوكمش. شوف دير في راسك حاجه خويا تاع صح وما تزعفش مني خويا نورمال. حنا ما نسحقوكمش، نتوما تسحقونا. حنا ما عندناش عرب يخدموا عندكم، نتوما تخدموا عندنا. فهمتني ولا لا؟ نتوما خريتوا فيها كاع هاد الصوالح.
باينه تهرلو في بوه. لا بوه انا ما عجبنيش، بوه خويا يضحكوا هكا تصير تصويره مع عبد القادر جريو يضحكوا، ما عجبتنيش. طاح الشواله ولدك ميت وابشع موته فوق الارض بركه ما فتنه. انت بروحك تبان زواوي غير روح. قالوا هادو خاصهم هادوك دوما مكيفه كيما داروا له يديروا لهم. شحال كاين ايوا نهضروا عليهم حنا. انت قلت ما نقبلش قبيلي يهضر معايا. ما نهضرش معاهم. انت هادي اللي هضرتها انت قلت بوه بلي كشغل راه كشغل ما راهش عاجبك بيان، شغل نورمالمون يبكي ويقعد يقول واحد قبيل على خاطر لا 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 ما يبكيش خويا، انا ما قلتش يبكي. لا نورمالمون تاع شي يدير حرقوا ربها على خاطر ولدي. واه ماشي كيما هاك كيما نهار خويا. كيما نهار. ما شفتش بعينيك ولا باغي تلعبها ما تشوفش؟ شاش ما شفتش. ما شفتش والو كاع صوالح ما شفتهمش كاع. هذيك الستيفه تاع صوالح ما شفتهاش شايف ستيفان تاع قوالب واحد موراه شحال كان وكيف واحد مع كيفاش شحال تاع غادي نسقسيك حاجه. خمسة تاع الناس ما يديروش غادي نسقسيك في حاجه معليش غادي غير نسقسيك. الناقه تاع صالح شحال واحد كلها؟ سيدنا صالح قتلوا له الناقه عقروه بناقه. صلي لك تعمل شغلك شي صلي على النبي راني ها القران هذا كلام الله. ها دقيقه هو هذه ماشي كلام الله. كلام الله. فهمتك واه. تعقروها فدمدم عليها ربهم. اهم لك صاحبي شحال واحد قتلها؟ عقرها شحال واحد بكر. ربي شدد الله تعالى رحيم. ربي عباد بلي الرحيم غادي نفهمك اي حاجه هذه. ربي رحيم على امك. سلام. علمتني فيديو تاع قبيله. اسمع ها رجال عاودها صاحبي. عجبه الفيديو تاعي ما يهمنيش لا ما عجبكش انت. ليسونس هذا شي يشبه لهم على بلا يهضر كيما والله لا نهضر معاك سيريو غادي هذا سي لا بريمير لايف في الفيسبوك تاعي. هذا الفيسبوك تاعي اوفيسيال بقى الزوله نبيل. هذاك تقولني يا خوتي احفاد ديغول ما يعلموش كي تقولوها. لا اخي لا لا حنا كيما قال لك القصاص ما كانش كيفاش زعما هي نورمالمون ديروا في حسابكم بلي رانا دايرين معاكم. خاطش لو كان نبغوا حنا العرب حنا عندنا ولي امر تاعنا فهمني. حنا ما غاديش حنا نروحوا ونولوا عندنا ولي امر. حنا كون يعطينا تبون امر قالوا لي خلي العسكر على جهه وخلي نحتلوكم خويا في ساعه نكملوا معاكم راك فاهمني. باسكو نتوما اقسم بالله مثل تاع الدوله د بلادنا اصلا نتوما ما تبغوناش مسكه تلعبوها تبغونا